التوقيت اللي انا فيه ده بحب اخرج فيه على البحر. هتسألوني ليه؟ هقول لكم ان ده توقيت المد والجزر بتاع البحر، فانا بحب اطلع فيه كده اتفرج على منتنيات البحر اللي بيحدفها على الشط. منها مثلا حجر زي ده، حجر غريب وجميل ونقي الى ابعد درجة، وتحس انه عامل زي الصدفة مع انه هو مش صدفة اصلا. البحر الاحمر منطقة الخليج تحديدا تلاقي عنده حالة غريبة من المد والجزر في توقيت اللي ممكن يرجع مثلا حسبة 20 متر وبعدين يطلع تاني حسبة 20 متر، فتلاقوا البحر كأنه حديقة جميلة قوي. بصوا هوريكم حاجة غريبة جدا. شايفين المنظر ده؟ دي قواقع غريبة الشكل، بيبقى البحر حادفها. انا طبعا بستحرم اطلعها من مكانها. هوريكم حاجة هنا بقى اغرب من الغراب. ده كائن حي على فكرة، يعني هرب نزل في الشق بتاعه، هرب. كائنات حية غريبة بملامح غريبة وبأشكال غريبة، بتحس بمتعة وراحة نفسية غريبة. انت بتتفقد الحديقة الربانية اللي موجودة في البحر. معتاد انا في التوقيت ده اخرج اتفرج، يعني اشاهد المعجزات الالهية اللي موجودة في البحر، وخصوصا الكائنات الناعمة او الطرية قوي دي اللي بتبقى موجودة. هتفرج معاكم على الحديقة الجميلة دي، التشكيل العجيب ده. طبعا صفاء المية من الحاجات اللي بتشجعك على انك تبقى متحرك، وتحت رجلك شايف تماما كل شيء بيحدث. في طبعا انا مش عالم بحار ولا نيلة، لكن بيشدني جامد المنظر والتحف اللي ربنا سبحانه الله تعالى خلقها في البحر. منظر كده طبعا جميل ورائع. شايفين جمال ربنا، حتى التشكيلة الصخرية بتاعت الأرض غريبة. بص، عبارة عن خريطة في الأرض، خريطة في الأرض، شيء جميل. كلما اقتربت كلما حسيت بالروعة الخلقة الربانية. طبعا أنا واثق تماما إن في كائنات حية، بس أنا أجبن إن أنا أضع يدي في مكان. خليكم معايا ثانية واحدة. بصوا ده. طب خدتوا بالكم؟ بصوا، شايفين بيجري. طبعا الشعوب دي كلها أكيد 100% مليانة كائنات حية. وغريب جدا. بصوا الصدف هنا تلاقيه بيحضن الصخر بشكل غريب جدا. بص تلاقي الصدف حاضن الصخر. ده كائن، ده حي على فكرة، ده حي بيتحرك. انا طبعا بسيبه مكانه. بصوا ده حي اهو، بصوا بيبدأ ينكمش تاني. انا بسيبه في مكانه، يعني بستحرم اخرجه. بصوا اللزقة اللي هو لازقها. اتفرج على حكمة ربنا في طبعا المكان اللي انا بكون فيه ده هو مش صالح للصيد،
صالح حتى للعوم يعني. صعب انك تلاقي حد بيعوم فيه، لانه اصلا غير صالح للعوم. المنطقه اللي بنعوم فيها او اللي بننزل فيها البحر بعيده شويه. لكن عايز اقول لكم كمان حديقه طبيعيه. بص، اول ما شافني على طول نزل يجري. تقريبا نوع من انواع الكابوريا، نوع من انواع الكابوريا البحري. في فتحه هنا طبعا. انا دايما باجي عشان طب احنا هنمشي شويه كده جوه، ولو اني مش مستعد يعني، لكن تعالوا نمشي شويه في الحديقه دي، عشان في حته هناك كده ظهر منها. طبعا انتوا شايفين الميه وروعت الميه، كأنها ميه عذبة صافية جدا، كأن ما فيهاش ملوحة اصلا. حديقة تحتيك، حديقة من اجمل ما يمكن ان تتخيله. حديقة جمالها غير طبيعي بالمرة. انا هاخدكم في حتة تحسوا بالظبط كأن خريطة ربنا خالقها تحت. شايفين الأعشاب البحرية اللي موجودة تحت دي؟ شايفين منظر سبحان الله. في حتة عالية هنا اهي، بصوا العالية دي. أنا هدخل أقف عليها عشان أحاط المية من كل ناحية، ويمكن لما تلاقي حاجة تستحق التصوير. بصوا انا لو خدت دورة بص بقى، بص انا اهو فوق المية، رجليا اهي، بصوا محاط بالمية من كل ناحية. خلقة ربنا والجمال الإلهي. شايفين الحجر ده؟ لو انا لا تقيل قوي، ما اقدرش انزعه من مكانه. شايفين الكتلة الصخرية دي؟ بصوا ايه ده؟ في حاجة كائن غريب هرب، طبعا هرب. التشققات اللي انتوا شايفينها هتلاقوا كائنات فيها تماما طبعا ان فيها كائنات حيه، بس انا بفضل مش جاي. انا حتى نزعت نظارة الشمس عشان ابقى شايف الصفيان بتاع الميه. صفاء رهيب، سبحان ربك عما يصفون. سبحان الله، سبحان الله. شايفين طبعا مستحيل تلاقي المنظر ده. خلي بالكم الاصوات اللي انتوا سامعينها دي، بصوا اسمعوا الصوت ده كده.
صوت لطش الماء في الصخر. سامعين؟ عزف منفرد. شايفين؟ بص القوقع ده. انا والله حقيقي يعني بستحرم. طبعا في حته تانية هناك اهي، تعالوا نخش جوه. طبعا انا قلت لكم ان انا بعيد عن الشط بمسافه قد ايه. دي رحله جوه البحر الاحمر. هتستغرب الخرايط موجوده. تشكيله إلهية طبيعية، نحت إلهي، صخور غريبة وجميلة. طبعا شايفين التركيبة دي صعبة جدا. طبعا انا واثق ان الاخاديد دي جواها كائنات، لكن زي ما قلت لكم انا ما اقدرش اخد قرار ان احط ايدي، لان انا مش ضامن ايه اللي جواها اساسا. يعني نوع الكائنات اللي جواها انا ما اضمنش. يعني مش عايز انا خبير اسماك ولا خبير مواقع ولا خبير اي حاجه. لو بصيت هناك بسرعه كده على المراكب بتمر من قناه السويس، هتلاقي احاول اقرب اهي اهي. دي مركب بتمر في قناه السويس. هناك كمان مركب اخرى، يا رب تكونوا شايفينها. اعتقد انها واضحه يعني. هناك كمان في مركب، هناك في مراكب تانية. واضح يعني. سبحان رب العالمين عما يصفون. الأرض ظهرت أرض. طبعا أنا ساند نفسي بالعافية على الصخور يعني. بالمناسبة أنا ممكن أمشي جوه المسافة مثلا 20 متر والمد ياخدني عادي. إنما طبعا أنا مش عامل حسابي زي ما انتم شايفين. أنا مش مستعد يعني هتمرمط طبعا، مش مستحمل مرمطة. تعالوا بقى نخرج الشط مرة أخرى عشان نكمل اديكوا شايفين منظر. انا قلت اعمل لكم رحلة. طبعا انا عارف انها ممكن ما تترفعش على بعض البرامج، لكن انا هرفعها ان شاء الله على اليوتيوب عشان تتفرجوا وتاخد فكرة عن المكان اللي احنا فيه. دي الاعشاب البحرية.
بالكم انا اعرف ناس بتاكل الاعشاب دي لو خضرا، ما اعرفش ازاي بس هم بياكلوها يعني، او تقريبا بيصطادوا بيها، الله اعلم، ما اقدرش اعرف يعني. بس انا قلت اخدكم في الرحله دي عشان تشاركوني المتعه اللي انا بحسها. عايز اقول لكم على حاجه، الطاقه الايجابيه اللي ميه البحر الاحمر تحديدا بتحطها جواك او انت بتحسها، مش عايز اقول لكم انا ما صادفتنيش في حياتي الاحساس اللي انا بحسه وانا موجود جوه البحر الاحمر. تحسوا ان انا يعني عاطفي شويه من ناحيه البحر الاحمر، بس هو انا بحس ان البحر الاحمر بتاعنا، يعني بتاعنا احنا كأمة يعني، لان هو في الحقيقه اسمه بحر العرب. ده كائن برضو اشوفه ايه، تخيلوا انه مش كائن، انا كنت فاكره كائن، لا مش كائن، كتله حجريه. سبحان الخلاق العظيم، سبحان الخلاق العظيم. هو المفروض هنا في كابوريا وجمبري، بس هو في طريقه معينه لصيدها انا معرفهاش، انا مش متخصص، معرفش اصطاد الا سمك عن طريق الصناره يعني، معرفش اصطاد الا سمك عن طريق الصناره. لكن اللي انتوا انا عايز اقول لكم بالليل هنا بيبقى، طبعا خلي بالكم كل اللي انتوا شايفينه ده فراغ، او كل اللي شايفينه انتوا ده ناشف. بالليل بترجع الميه لحد فوق، بصوا بقى، بصوا ركزوا معايا، شايفين الكائن ده ولا مش شايفينه؟ شايفينه؟ طبعا هو مزعج بصراحة، مرعب، شكله مرعب يعني. ممكن ده موجود منه كتير جدا، وغالبا هو بيعض عشان تبقى الصورة واضحة يعني، وصعب انك تمسكه يعني، لو ما كانش كبير بما يكفي ما تقدرش تمسكه. كل دي بصوا آثار كائنات بحرية، غالبا بتلاقي كل تحت كل صخرة حاجة غريبة. مش قادر، كائنات كتير جدا تحتها، الكائنات كلها بتتحرك، لكن ما حدش يقول لي مد ايدك يعني، لانه صعب يعني، مد ايدك صعب، ما تضمنش ايدك، مش نافع، مش عارف هو ايه الكائنات عشان اقدر امد ايدي واضمن ان الحاجه سليمه يعني. تشكيلات غريبة، بحر أغرب من البحور اللي تقدر تقول عليها ثواني بس اشوف، لاني لمحت شيء بيتحرك هنا.
ده ينبوع طالع من تحت الميه كده. طول ما انت ماشي تلاقي البحر عمال يحدف حاجات غريبة وجميلة. وحالة من السلسبيلية كده في المية، تحس ان المية فيها سلسبيل كده.